الباب 11. قراءة الكلمات. الدرس الثاني. أمثلة قراءة 3 كلمات: الله، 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 في، الله في، السماء، ما، السماء، السماء، في السماء، الله في السماء، ما، لي، مالي، كي، مالك، يوم، يوم، مالك يوم، أدي، الدين، الدين، يوم الدين، مالك يوم الدين، وإن، وإن، على، لي، علي، عليك، عليكم، وإن عليكم، لح، لحا، في، لحافي، لحافظ، لحافظي، لحافظين، عليكم لحافظين، وإن عليكم لحافظين، إنه، إنه، هو، إنه، لقوا، لقر، لقرآن، لقرآن، إنه لقرآن، كري، كريم، كريم، لقرآن كريم، إنه لقرآن كريم، اهدي، اهدي، اهدنا، اهدنا، الص، الصرا، الصراط، الصراط، اهدنا الصراط، الم،
الم مس المست المستقي المستقي قي المستقيم المستقيم الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم إن ما إنما ما إنما الم الم مؤ المؤمن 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 نو المؤمنون المؤمنون إنما المؤمنون إخ إخوة إخوة المؤمنون إخوة إنما المؤمنون إخوة وقو وقو قو وقولوا وقولوا لو وقولوا لن للناس للناس وقولوا للناس حسنا حسنا للناس حسنا وقولوا للناس حسنا